السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي، اليوم إنني أقدم أمامكم حياة طيبة لسيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، الذي حفظ لأمة الإسلام ما يزيد على 1600 حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيكون هذا عزا وشرفا وكرما لنا أن نستمع حياة صحابي جليل وهو أبو هريرة رضي الله تعالى عنه، الذي بدأ فقيرا مسكينا حياته، وبعد ذلك وبعدما صبر على المصيبة والكارثة والبلية أكرم الله سبحانه وتعالى بمكانة مرموقة، وأكرمه وأتحفه حتى في زمن عبد الملك بن مروان جعل عبد الملك بن مروان سيدنا أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عاملا على المدينة المنورة. فإننا اليوم نظرا إلى أهمية هذا الدرس وإلى حياة سيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه الطيبة المباركة، التي تحمل في طيها كثيرا من العبر وكثيرا من الذكريات وكثيرا من لمحات مضية في رحاب وفي كنف النبي صلى الله عليه وسلم. فتعالوا نستمع إلى ما يصنف صاحب الكتاب وما يكتب ويدبج ويراع صاحب الكتاب، يراع صاحب الكتاب يعني الدكتور عبد الرحمن يافت باشا عن حياة أبي هريرة الدوسي. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو هريرة الدوسي حفظ أبو هريرة لأمة الإسلام ما يزيد على 1600 حديث من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. وإخوتي، إنكم تعلمون أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه ما صاحب النبي صلى الله عليه وسلم إلا 3 سنوات، لأنه أسلم على يدي النبي صلى الله عليه وسلم في 7 من الهجرة النبوية، وبعد ذلك ما عاش النبي صلى الله عليه وسلم إلا 3 سنوات. فعاش سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه في صحبة النبي صلى الله عليه وسلم وحضوره وجنابه وكان فيه وإشرافه إلا 3 سنوات، فإنه صار أكثر راويا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. لا ريب في أنك تعرف هذا النجم المتعلق من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصاحب الكتاب عبد الرحمن يافت باشا إنه شبه سيدنا أبا هريرة رضي الله تعالى عنه بالنجم المتعلق، بالنجم المنير، بالنجم الوضيء، بالنجم الذي ينذر العالم. ولا شك إن حياته وإن الشخصية أبي هريرة رضي الله تعالى عنه كانت منذرة، وكانت كالضياء، وكانت كالشمس، وكانت كالقمر، وكانت كالنجم المتعلق. وهل في أمة الإسلام أحد لا يعرف أبا هريرة رضي الله تعالى عنه؟ وكل يوم نحن ندرس المرويات العديدة بل الكثيرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، ونحن نذكر حياته ونحن نذكر اسمه كل يوم،
كلما نذكر وكلما ندرس الأحاديث النبوية. نعم. وكلما يذكر وكلما يقرأ ويطالع أي شخص في المسجد أو المدرسة أو يطالع منتخب أحاديث، نعم، إنه أيضا يذكر وإنه أيضا يتلو ويقرأ الحديث المروي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، فإنه يقول رضي الله عنه كل يوم في العالم كله، فإن حياته التي قضاها مع النبي صلى الله عليه وسلم فقط 3 سنوات، ولكنه قد فاق أقرانه، لأنه لازم صحبة النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه، وما توجه إلى الدنيا كما توجه الصحابة إلى المعيشة. نعم. فإنه كان كالعمود في الصفة النبوية في المدينة المنورة، وكان يحفظ كل حديث صدر عن النبي صلى الله عليه وسلم. ما كان اسم أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قبل قبول الإسلام؟ هل تعلمون؟ فتعالوا نعلم. لقد كان الناس يدعونه في الجاهلية عبد الشمس، فلما أكرمه الله بالإسلام وشرفه بلقاء النبي صلى الله عليه وسلم قال له، نعم، فلما حضر أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وحينما كان اسمه عبد شمس، فجاء وحضر النبي صلى الله عليه وسلم فقال له ما اسمك؟ فقال مجيبا عبد الشمس، فقال عليه الصلاة والسلام بل عبد الرحمن، بل عبد الرحمن، أنت عبد الرحمن. فقال أبو هريرة نعم عبد الرحمن بأبي أنت وأمي يا رسول الله. أما تكنيته بأبي هريرة، ولا شك أنكم تعلمون أن أبا هريرة إنه كان اسمه أشهر من إن كنيته أشهر من اسمه. نعم. أما تكنيته بأبي هريرة، لماذا كني أبو هريرة رضي الله تعالى عنه بهذه الكنية؟ فتعالوا نعلم. أما تكنيته بأبي هريرة رضي الله تعالى عنه فسببها أنه كانت له في طفولته هرة صغيرة يلعب بها، فجعل لذاته ينادونه أبا هريرة. لذاته معنى يعني المماثلون له في السن، نعم، أقرانه أصحابه الصغار، نعم، إنهم كانوا ينادون عبد الرحمن بأبي هريرة لأنه كان يلعب مع هرة كانت لديه موجودة. وشاع ذلك وضاع حتى غلب على اسمه، فلما اتصلت أسبابه بأسباب رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل يناديه كثيرا بأبي هر إيناسا له وتحببا، فصار يؤثر أبا هر على أبي هريرة. نعم. إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يناديه بأبي هر دون بأبي هريرة، وأما أقرانه وأصحابه فإنهم كانوا ينادونه بأبي هريرة. نعم. ولكن عبد الرحمن بن صخر إنه كان يحب هذا الاسم، يعني هذه الكنية، يعني أبا هريرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كنه بأبي هريرة، فكان يؤثر أبا هر على أبي هريرة. نعم. ويقول ناداني بها حبيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. والهر ذكر والهريرة أنثى، والذكر خير من الأنثى. نعم. وإن النبي صلى الله عليه وسلم اختار الذكر من الأنثى. نعم. لأن الذكر هو أحسن وأفضل من الأنثى، وهو خير لأنه يكون أقوى. نعم. أسلم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه على يد الطفيل بن عمرو الدوسي. هذا
هو الصحابي الجليل المسمى بالطفيل بن عمرو الدوسي الذي قد ذكرت حياته قبيل أيام. نعم. وظل في أرض أمه دوس إلى ما بعد الهجرة ب6 سنين، حيث وفد مع جموع من قومه على رسول الله بالمدينة المنورة. نعم. فثبت أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قد أسلم على يد الطفيل بن عمرو على يد الطفيل بن عمرو الدوسي. نعم. إنه أسلم أولا، وبعد ذلك حينما رجع من النبي صلى الله عليه وسلم إلى قومه فأسلم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه. وكان اسم أبي هريرة قبل الإسلام عبد الشمس، ولكنه لما أسلم فسماه النبي صلى الله عليه وسلم بعبد الرحمن، ولكنه قد شهر بكنيته وهو أبا هريرة أو أبا هر. نعم. وقد انقطع الفط الدوسي لخدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبته، فاتخذ المسجد مقاما، والنبي صلى الله عليه وسلم معلما وإماما، إذ لم يكن له في حياة النبي صلى الله عليه وسلم زوج ولا ولد، وإنما كانت له أم عجوز أصرت على الشرك. فكان لا يفتأ يدعوها إلى الإسلام إشفاقا عليها وبرا بها، فتنفر منه وتصده، فيتركها والحزن عليها يفري فؤاده فريا. وفي ذات يوم دعاها إلى الإيمان بالله ورسوله، فقالت في النبي صلى الله عليه وسلم قولا أحزنه وأمضه. نعم. وأمضه. فمضى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبكي، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا أبا هريرة؟ فقال: إني كنت لا أفتر عن دعوة أمي إلى الإسلام فتأبى علي، وقد دعوتها اليوم فأسمعتني فيك ما أكره، فادعوا الله عز وجل أن يميل قلب أم أبي هريرة للإسلام. فادعوا الله تعالى أن يميل قلب أم أبي هريرة للإسلام. فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو هريرة: فمضيت إلى البيت فإذا الباب قد رد، وسمعت خضخضة الماء، فلما هممت بالدخول قالت أمي: مكانك يا أبا هريرة؟ ثم لبست ثوبها وقالت: ادخل. فدخلت. قالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فعدت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي من الفرح كما بكيت قبل ساعة من الحزن، وقلت: أبشر يا رسول الله، فقد استجاب الله دعوتك وهدى أبي هريرة إلى الإسلام. شكرا جزاكم الله. أخي وإخوتي، فعليكم أن تنشروا وتقوموا بنشر هذا الدرس، ولا سيما اليوم الذي قدمت أمامكم الحياة المباركة لسيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه المعجبة إلى إخوانكم وأقرانكم كي يستفيدوا كاملا. السلام عليكم.